ان شاء الله. 36-year-old female presented with painless mass with ulceration and milk discharge in the upper thigh, and then surgical was done. Then the patient said for follow-up. Patient no history of trauma. صار هي موجود سي تي وام ار سوينا لها. نعم. هاي ال T2. هنا أنا T2 spare axial. T1 spare. وهنا T1 coronal post contrast. T2 T1 spare post contrast إذا تحب تشوفه. يلا بابا اسعد احكي لنا. تحب تشوف السي تي لو بعدين؟ هو بالنسبه للام ار multiple sequences showing abnormal signal intensity بال lateral aspect مال left right thigh. نشوف بال low signal intensity بال T1 high signal intensity T2 وبالسبير فات سبريشن ايضا جاي نشوفه هاي signal، يعني صاير heterogeneous like texture. بس نشوف السيتي على مود البون ان شاء الله دكتور علي، يعني mixed signal intensity جاي نشوف هاي هذا internal التومو. focal signal، هذا التومو، هذا الاكزيال ما جاي يطلع عندي. هذا ام ار جاي مطلع التمو. لا طلعت هسه السيتي. طلع عندك السيتي. هذا امار هذا علي. امار هذا فات سبريشن. فات سالت اللي هو تي 2. علي الغي الشير هذا وطلع الشير مال السيتي اذا عندك سيتي. اي استاذ. اسعد هسه انت من الام ار شنو صار عندك فكره؟ استاذ طلع السيتي؟ اي كل الزين هذا طلع. يعني بس فد لحظه. نعم استاذ. دكتور شو اسمه يعني علي، فد لحظه. اسعد ابني. نعم استاذ. نعم. ايش بيشنت ما عنده هيستوري مال التروما، ميدل ايج فيميل، وشفت انت الام ار مالته. الام ار بالام اس كي هو السوبيريور على السي. يس مو صحيح؟ اي نعم. فشنو هسه هذا الليجن؟ هو لارج ليجن وين؟ بالسوفت تيشو بالبون؟ يعني تقريبا بالابر في اراوند ابر فيمر وبالهب انفولف رايت هيب اراوند رايت هيب يعني. زين يعني بوني لو اكسترا اوسيوس. يعني نشوف بالبون بالسي تي يعني الاندرلاين بون نو ديستركشن، يعني نو بون ايروجن. ما جاي نشوف تاثر البون شويه بالسي تي هاي 3 دي. اذا انت تقول نون اوسيوس. اوكي نون اوسيوس منين طالع؟ من المسل، من النيرف، من الفيزل، منين؟ شفت الامار هو يعني اراوند
joint periarticular يعني احتمال من المصل احتمال من الساينوفيال. زين اذا كان من المصل شو تخلي؟ المصل نشوف المايوسايتس اوسيفيكانس تطلع هيك بيكتشر يعني. بس هنا شوي بالسي تي ما شفنا كلاسيفيكيشن. بالسي تي طلعت لنا الازياء. مشي السي تي سكشنال اناتومي مشي ان شاء الله صار. دكتور علي شوف السي تي. اذا فرانكلي هو فروم ذا ماسل مو صحيح؟ فرانكلي ماسكولار بارت كومبارتمنت. اي يعني نشوف هيفي كالسيفيكيشن. هيفلي كالسيفايد. هيفي كالسيفايد يعني زين dense يعني high dense area surrounding the joint. زين اكو هنا يعني not involved fat and fat layer intact. صحيح. فشو تخلي ببالك؟ دكتور هو highly calcified lesion. يعني انت يشبه اوستيوكوندروما يصير شو اسمه انت مو قلت هو بالسوفت تيشو ليش اوستيوكوندروما؟ نعم استاذ هو بالبون. اوستيوكوندروما ذيك بالبون يعني عادة. بالبون نعم بالبون. هو هذا السايد كمان ممكن خل كالسينوسيس يعني هذا التيومرال كالسينوسيس. تيومرال كالسينوسيس اكسلنت. نعم صحيح. اللي يصير بالماسكولار بارت. اي شنو هذا تيومرال كالسينوسيس اسال؟ يعني هو صار يعني ميتابوليك ديزيز. اي اكسلنت. يصير ابنورمال بالفوسفيت ديلينج الفوسفورس او زين فيترسب الكالسيوم يسوي تيومر لايك والكالسيفيكيشن صحيح. بعد نعم مايوسايتس اوسيفيكانس تخلي مايوسايتس نعم تخليها. الهايبر باراثايرويدزم ممكن. هايبر باراثايرويدزم هو الهايبر باي يسوي لنا تيومرال كالسينوسيس لو شنو؟ لو ذاك برايمري بس لا ذاك برايمري يعني ديفرنشيال. زين هايبر باراثايرويدزم هاي يعني شنو الميكانيزم اللي يسوي هالشكل اذا هايبر باراثايرويدزم؟ عادة الهايبر باراثايرويدزم يتاثر عليه من على البون مو صحيح؟ سو بون لايستيز. نعم يس انكريس كالسيوم. زين شنو الاجينست مايوسايتس اوسيفيكانس بهذا؟ هو قاله بالهيستوري. يعني هو الدكتور نو تروما قال ما عنده تروما ما عنده نو تروما. اي مايوسايتس اوسيفيكانس عادة فولونج تروما. طبعا الهيستوري از امبورتنت بالمايوسايتس اوسيفيكانس. استاذ عاد عندها هيستوري اوف بريفيوس سيرجري هي هاي المريضه. واذا نشوف الليجن هو يعني اكستنسيف اند اجريسيف حتى واصل للسكين ومسوي لنا يعني تقريبا ألسر او سكين ديفكت اذا شفنا. نعم وحتى هو هذا ديسشارجنج اعتقد من جهه المريضه. مو علي نعم ديسشارجنج كانت؟ ساينوس. نعم استاذ ديسشارج ملك ديسشارج. اي زين استاذ واحد هنا اذا نشوف. زين اكو هو واصل للبيوبيك بون الانفيريور ريماس مال البيوب. زين وحتى اكو ديستركتيف ليجن بي. هو استاذ رعد هذا ماشي posterior to the hip joint يعني in the lower part of the gluteal region. ويعني solely within the muscle. يعني لا بس شوف اوقف هنا ارجع بعد واحده ارجع كافي. بعد واحده هاي شوف لا رحت شوفها كانما rising from the pubic bone. ارجع بعد واحده بعد لا تقدم بالعكس اوقف لا بعد واحده ارجع
علي ارجع، هاي هي، اوقف هنا، اوقف. شوف استاذ محمد البيوبيك بون شلون هو هذا. سوي بون ويندو، سوي بون ويندو علي، سوي بون ويندو تشوفه كانما. فهو اذا كان هذا اذا كان هذا الاوريجن مالته، واحد لما يفكر بالاوسيوكوندروما with malignant degeneration، يعني bone exostosis with malignant degeneration. تشوف استاذ محمد لوس الكورتكس من القارن الليفت بالرايت. زين تشوفه اسعد. نعم استاذ، نعم واضح تمام. اي هنا، وهذا اكستندنج ويا المسلز وطالع حتى للهادي. طبعا هذا اذا كان بون اكزوستوسيس ومالجنان ديجنريشن، هم وحده من الديفرنشال دايجنوسيس، واحد يخليها، مو صحيح؟ اي تمام. بس اصلا بالعكس، هو هذا هسه الليجن او هذا السكشن ويكسكلود انه المايوسايتس اوسيفيكنس اللي قلتها التومورال كالسينوسيس، لانه هسه هذا كانما definitely primary bone lesion، لانه نشوفه هذا الرايزنج من هنا، هو الاوريجن مالته. بعد هو صار علي عند الخبر اليقين. اوكي شكرا اسعد. احكي لنا دكتور علي عيني. شكرا جزيلا استاذ. مثل ما تفضلت حضرتك، يعني هو large heterogeneous mass at right gluteal region involving pectineus, adductor, gracilis, sartorius, rectus, quadriceps and biceps femoris muscle. وكان ويا show multiple internal signal void و multiple fluid level heterogeneous enhancement. كان اذا نشوفه الواضح انه اكو فد sedimentation sign اللي هي للتيومرس كالسينوسيس. نشوفها هنا استاذ. هنا هاي السedimentation sign، هاي وحده وهاي الثانيه. هاي بالضبط ما اعرف اذا واضحه او هاي استاذ. هذا الفلويد ليفل كانت اللي هو شو هاي السيدمنتيشن لاين هذه استاذ؟ ان شاء الله هسه بالتوك ان شاء الله اوضحها اكثر. اوكي ان شاء الله استاذ. ايضا موجوده اذا نشوفها بالام ار. نرجع بالام ار. نعم استاذ. هنا هاي استاذ، هاي اذا نشوفها هنا، هاي السيدمنتيشن ساين كلش واضحه هنا استاذ. السيجنال فويد مالتها هاي ايضا هذا موجوده، هاي موجوده بالسيست، موجوده انه الفلويد ليفل فلويد ليفل او يسموها السيجمنت سيدمنتيشن ساين. ايضا هنا موجوده. استاذ اذا تسمح لي يعني اكو فتوك بسيط ان شاء الله هو على الموضوع. فضل. ان شاء الله. شكرا جزيلا. وهذا نون كيس اوف تيومورال كالسينوسيس. نعم استاذ. نون كيس يعني بروف بالهيستوباث. اوكي بروف بالهيستوباث وبالراديولوجيكال فيتشر اللي هي هاي، يعني تكاد تكون باثوجنومونيك الها اللي هي هاي سيدمنتيشن ساين. وهنا نشوف همينه بالاي بي سي انيوريزمال بون سيست، نشوف همينه فلويد ليفل بالامر. نعم استاذ، بس هاي سوفت تيشو، يعني سوفت تيشو مو بون يعني. اوكي نعم استاذ. Tumoral calcinosis definition is a rare familial clinical and histopathological condition characterized by calcium cell deposition in different particular periarticular soft tissue region, but it is neither ossification nor osteoid matrix formation caused by hereditary metabolic dysfunction of phosphate regulation. Male to female ratio is equal. More in young black patient, serum calcium is normal. Hyperphosphatemia is common. In a clinical manifestation, multiple or solitary painless or painful firm mass around the joint lead to joint function limited. Sometimes ulceration overlying skin occur with superadded secondary infection. A huge bilateral lesion is rare. Growth is most slow and progressive in nature over several years.
Type according to present or absent of underlying calcifying disease, primary and secondary. In primary, hyperphosphatemic or normal, as in minimal repetitive trauma, lead to hemorrhagic and periarticular tissue initiate foamy histiocyte aggregation respond that initiation the osteoclastic activity. In secondary عادة يكون البيشنت with chronic renal failure and hyperparathyroidism. In radiological feature بالإكس-راي راح نشوف morphous multilobulated cloud-like and cystic calcification in periarticular location. By the CT scan, help in determine the extent and relation of individual lesion, also guide for surgical planning. Cystic loculi with a fluid level caused by calcium layering giving rise to sedimentation sign. مثل ما تفضلت استاذ حضرتك انه هذا هو السedimentation sign اللي يكون الكالسيوم هو مو molecular weight فيترسب جوا ويا السيستس فلهذا راح يكون شكله كسedimentation sign. The lesion may appear homogeneous in degrees activity, no erosion or osseous destruction by adjacent soft tissue mass. By the MRI, inhomogeneous high signal intensity T2 with diffuse low signal intensity or nodular pattern with alternating area of high signal intensity and signal void. Inhomogeneous with low signal intensity in T1. In scintigraph using technetium 99 to reflect the disease activity, multiplicity, newly forming bone marrow and affecting and monitoring therapy. يعني مثل ما نشوف هنا multiple by the ultrasound detecting loculated fluid collection and complication نشوف delay wound healing sinus formation secondary infection post-operative prolonged drainage واهم نقطة هو recurrent after incomplete excision and usually has faster rate اللي هو مثل الكيس مالتنا. In differential diagnosis طول قائمة الديفرنشال دايجنوزس فاختصرتها ونظرا لقصر الوقت فاختصرت على فقط الاكس راي. اول ما عندنا هنا انه الكرونيك رينال فيلر يكون البيشنت يوريميك نشوف هنا الماس الكالسيفايد ماس within 2 weeks after initiation of hemodialysis show the size of the calcification has diminished. Other differential diagnosis, calcinosis universal, refer to diffuse sheath-like deposition of the calcium involving muscle and subcutaneous tissue, most common associated with connective tissue disease. The patient يكون عادة ويا connective tissue disease. Calcific tendinosis هو عادة يكون deposition within the tendon after degeneration of the tendon. Calcinosis circumscript refer as a firm wide dermal popule plaque and subcutaneous nodule, commonly ulcer over occur in connective tissue disease, poliomyelitis, dermatomyositis, and in trauma, insect bite inheritance disorder. Also, there is a synovial osteochondromatosis, proliferation of intrasynovial nodule of cartilage caused by metablastic rather than neoplastic changes of the synovial occur with joint or tendon sheath. مثل ما نشوف هنا multiple small dense penetrated calcification involve the hip joint with secondary shallow erosion of the underlying femoral neck. Synovial sarcoma is defined as a malignant mesenchymal neoplasm, 2/3 located in the lower extremity and bone involvement range from severe osteoporosis to invasion by neoplasm. Periosteal osteosarcoma arises from cortical surface without destroying the underlying bone or arise primarily in a soft tissue وهنا يحتاج biopsy. بينما هنا نشوف هنا obtuse angle large base with hairy line. In heterotrophic myositis ossificans, the mass composed of
tropic bone and cartilage formation that is typically located within the muscle. Secondary to injury, أهم شيء cerebrospinal disorder or burn. It is a rapid evolution from faint calcification to organized cartilage and bone and lack of lobular morphology. هنا مثل ما نشوف internal fixation after fracture، وهنا أنا اكو فد اسمها زون فينومينا نقدر differentiate it from other differential diagnosis. In gout, result from hyperuricemic over many years calcified tophi طبعا يكون less radio opaque و other radiological finding in gout. Calcified myonecrosis طبعا يصير occur following ischemic necrosis of the muscle resulting of compartment syndrome. Calcified mass show in AP and lateral knee, also in elbow and shoulder. After parathyroidectomy نشوف انه resolve regression بالماس هنا، يعني لو compartment تشوف regression after هنا تقريبا 1 month after parathyroidectomy. هنا ملخص اللي اخذناه الكلينيكال والراديولوجيكال فيتشر موجود بهذا التيبل and many differential diagnoses for tumoral calcinosis بالتيبل 2 خليتها، وهنا هاي المصادر اللي اخذتها. شكرا جزيلا واسف على الاطاله.